السلام عليكم ورحمة الله تعالى وبركاته. حبيب الفانتوم، كالعادة اللي يوصل الفيديو يعمل like ويعمل abonner ويبارتاجي ويعمل ما بداله. به ترجي الرياضي التونسي والنادي الصفاقسي 1-1 في رادس. بونتو رودريغو رودريغيز. من coup franc سددها البرازيلي ينساس. من بعد يخرج اولو بورقة حمراء. كيفاش مندروش هابط متحزم ال arbitrage، حاجته باولو مانيش فاهم علاش قادمو قبل ولا ضاربو قبل ولا شنية حكايته مانيش فاهم. عطاه ورقة صفرة من الأول، زاد عطاه ورقة صفرة donc حمرا خرج. الأسباب ما فهمناهاش. par contre صاروا des fautes أخرين مش تاع ورقة حمرا برك، تاع ورقة حمرا و6 شهور حبس، هذاكم ما راهمش به. لا علينا. الهدف متاع النادي الصفاقسي بغلطة فظيعة، بغلطة تجلط من المدافع ياسين مرياح. ياسين مرياح حكينا فيه الموضوع هذايا في طرح أسيك ميموزا وتعدت سلامات. ترجيع الكرة لا من الله مميش، حكينا فيها déjà من طرح أسيك ميموزا، واللي قاعدين يتبعوا فيه يتذكروا الفيديو اللي عملته réact في طرح أسيك ميموزا، déjà حكينا فيه. نزيدو نعاود، اما المرة هذه بالعرعور عاد، المرة هذه بالعرعور. باه خلوا هذا الكل على جنب. ال arbitrage لما حالة ماناش بكاية كيما بعض الفرق، فهمتني، ما عناش الغراد ياسر، اما ضربة جزاء مش واضحة بركة غادي من الواضحة. الكورة لو كان جا عندها فم راهي نطقت، راهي تكلمت وحدها. oui راهو ضربني défenseur بيديه، لو كان جا عندها فم راهي نطقت. اللي c'est l'arbitrage ما راهيش، سبحان الله، فار وتقنيات ومنا ومن غادي وجملة، ما فهم شيء، ما فما شيء، ما يسالش اكس، ما خسرناش نحن، فما حتى ادنى مشكل. مرياح غلط، اعطاه cadeau للنادي الصفاقسي، اي اكس مع صفاقسي رادس، اي اما مازلنا متصدرين الوالد والبطولة حمراء وصفر من الاخر وعلى الاخر. حاول تستطيع مع الترجي وعملوهم الكل، لموا بعضكم وعملوا équipe وربحوا الترجي. مريقل ب9 وجول وما ربحتوش من الاخر معناه. اما يا مريح هذيك تتعاود في finale Champions League ولا في كاس العالم للانديه يهزوك يا صاحبي، ما فماش علاش.